أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت. إذا الشمس كورت. لاحظوا يا إخوة، في كلمة كورت الواو هنا مشددة، فحتى لا يلتبس صوتها بصوت الواو المادية لا نقول كورت كورت، لأن المد يذهب الإدغام، فلا بد من النبر من أجل بيان تشديد هذا الحرف المشدد. كوي كوي. كما نلاحظ في ذات الوقت ألا نقطع صوت حرف الواو، إذ إنه حرف رخو فلا ينقطع صوته أثناء النطق به. فنقرأ بهذه الكيفية: إذا الشمس كورت. إذا الشمس كورت. وإذا النجوم انكدرت. وإذا النجوم انكدرت. وإذا الجبال سيرت. وإذا الجبال سيرت. كذلك بذات الطريقة سي سي من غير قطع لصوت الياء. وإذا الجبال سيرت. وإذا الجبال سيرت. وإذا العشار عطلت. وإذا العشار عطلت. وإذا الوحوش حشرت. وإذا الوحوش حشرت. لاحظوا أيها الأحبة، هنا تتالت الحروف المضمومة، الو حو، والواو كذلك هي أصل الضم يستمر الضم عندها، والشين مضمومة، ثم الحاء أيضا مضمومة. وإذا الوحوش حو. لاحظوا هنا أنه لا ضرورة للعودة إلى مخرج هذه الحروف، إذ إنها حروف عميقة، فالحاء مثلا حرف من الحلق، وبالتالي لا ضرورة للإرجاع إلى مخرج الحرف. فمتى نعيد نرجع أعضاء النطق إلى مخرج الحرف؟ عندما تتتالى المضمومات نعود إلى مخرج الحرف إذا ما كان الحرف طرفيا. الأصل أن يستمر الضم، إذا ما تتالت المضمومات الأصل أن يستمر الضم. لكن إذا ما كان الحرف كالذال مثلا حرف طرفي، فربما أحتاج أن أرجع لا أقول إلى وضع السكون، وإنما إلى مخرج الحرف من أجل تحقيق صوته. فأقول مثلا أعوذ. انظروا إلى العودة اليسيرة جدا إلى مخرج الذال من غير عود إلى السكون، لا أقول أعوذ. هنا تولد معي فراغ صوتي وصوت متموج لا يتكئ على مخرج محقق، وبالتالي تولد معي أداء خطأ في نطق هذه الكلمة. فلا أقول أعوذ، وإنما أرجع إلى مخرج الذال من أجل تحقيقها، ولا أرجع إلى وضع السكون. واضح يا إخوة؟ أعوذ أعوذ. لاحظوا عود يسير إلى مخرج الذال لتحقيق مخرجها، لا إلى وضع السكون. لكن هنا تتالت مضمومات، ولكن ليس بينها حرف طرفي أحتاج فيه إلى تحقيق المخرج، فهي حروف عميقة أستطيع نطقها مع استمرار ضم الشفتين، فلا أرجع، فلا أقول الوحوش هكذا، أرجع عند الحاء مثلا. واضح يا إخوة؟ إذن تتالت المضمومات ولا أرجع في هذا الضم لكونها حروف عميقة بإمكاني أن أخرجها من غير اتكاء على المخرج وعودة. وإذا الوحوش حشرت. وإذا الوحوش حشرت. وإذا البحار سجرت. وإذا البحار سجرت. وإذا النفوس زوجت. وإذا النفوس زوجت. هنا ملاحظتان: الأولى الحذر من نفخ الخدين في الفاء، فلا أقول وإذا النفو فو فو فو، وإنما أعتمد على طرف الثنايا العليا مع بطن الشفة السفلى لتحقيق مخرج الفاء.
النفو فو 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 من غير نفخ للخدين، ولا أقول فو فو فو، فهذا يضعف الاتكاء على مخرج الحرف، يضعف صوت الحرف، فلا بد من التصويت من المخرج. الأمر الثاني، حينما أنطق بالواو هنا أيضا لا بد من النبر عليها لكونها مشددة، زوي من غير قطع لصوت الواو كما نبهنا آنفا. وإذا النفوس وإذا النفوس زوجت، وإذا النفوس زوجت. نحاذر من إشراب صوت همس التاء بصوت مصاحب كصوت السين، فلا أقول زوجت، وإنما يكون همس التاء هكذا قرب مخرج التاء، ولا أنتظر حتى يصبح اللسان عند أسفل الصفحة الداخلية للثنايا السفلى فأقول زوجت، وإنما يكون الصوت هكذا هكذا يكون صوت همس التاء، فأجعل جريان النفس قرب مخرج التاء لا قرب مخرج السين حتى لا يشتبه صوت همس التاء بالسين. بارك الله فيكم. وإذا النفوس زوجت، وإذا النفوس زوجت. وإذا الموءودة سئلت، وإذا الموءودة سئلت. بأي ذنب، لاحظوا إلى الياء المشددة هنا أيضا لا بد من النبر عليها، بأي ذا، لاحظوا صوت الياء كيف يكون مستمرا من غير انقطاع مع وجود النبر على هذا الحرف. بأي ذنب قتلت، بأي ذنب قتلت. وإذا ولا أقول وإذا ذا فأفخم الذال لمجاورتها الصاد، إذن لا بد من تخليص هذين الحرفين المرقق من المفخم. وإذا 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 ثم انتبهوا أيضا إلى كون الصاد هنا أنه حرف مشدد مكون من حرفين، الأول ساكن لا بد من أن تكون أعضاء النطق في وضع السكون، ثم أضم عند المضموم. وإذا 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 الصحف نشرت، وإذا الصحف نشرت. وإذا السماء كشطت، وإذا السماء كشطت. وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجحيم سعرت. تنبهوا أيها الأحبة، لا نستعمل الشفتين في إنتاج صوت الجيم، لا نضم الشفتين في إنتاج صوت الجيم، فالشفتان تضمان عند النطق بالحرف المضموم. واضح يا إخوة؟ عندما ننطق بواو مادية، بالواو أيا كانت مادية أو غير مادية، فلا بد من ضم الشفتين، وكذلك الحرف المضموم. واضح يا إخوة؟ فحين ننطق بالجيم لا نقول وإذا الجا جا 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 هكذا، وإذا الجحي جا جاء الجحي الجا جا جا جا، ولا أقول جا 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 جا. واضح الفرق؟ وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجحيم سعرت. وإذا الجنة أزلفت، وإذا الجنة أزلفت. علمت نفس ما أحضرت، علمت نفس ما أحضرت. فلا لاحظوا القاف ساكنة وسبقت بحرف مضموم، فلا ينتقل هذا الضم إليها، فأخرج الحرف المقلقل من غير أن تصحبه شائبة حركة من الحركات الثلاث. إذن القاف أنطقها وتكون أعضاء النطق في وضع السكون، ولا أشربها بضم لأنه سبقها، ولا حتى إذا كان بعدها، فهي ساكنة تخرج من مخرجها من غير أن تصاحبها شائبة حركة من الحركات الثلاث. فلا أقسم بالخنس، فلا أقسم بالخنس. سمعت البعض يقرأ هكذا
والأصل لا بد من إتمام الضم فأقول أو. فلا فلا أقسم بالخنس. فلا أقسم بالخنس. جا وليس جا الجوار الكنس. الجوار الكنس. والليل إذا عسعس. والليل إذا عسعس. والصبح إذا تنفس. والصبح إذا تنفس. إنه لقول رسول كريم. إنه لقول رسول كريم. إنه لقول رسول كريم. إنه لقول رسول كريم. ذي قوة. لاحظوا أيضا هنا ذي قوة عند ذي هو ليس نحاذر من تفخيم العين هنا لمجاورتها المفخم. ذي قوة عند ذي العرش مكين. ذي قوة عند ذي العرش مكين. مطاع ثم أمين. مطاع ثم أمين. نحاذر من إشراب حرف المد بغنة، تسمى الخنخنة في حروف الجوف، فلا أقول أمين، أجعل صوت حروف المد مشربا بغنة يشترك معها مخرج الخيشوم، إنما تكون صافية بالاعتماد على مخرج الجوف، هكذا أمين. لو أغلقت أنفك واستمعت إلى الصوت لا تجد فيه تغيرا، لا تجد في هذا الصوت أي تغير. إذن أمين أمين. وما صاحبكم بمجنون. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ فأين تذهبون؟ تنبهوا إلى تحقيق الهمزة فأ، ولا أقول فأين فأين تذهبون؟ فأين تذهبون؟ إن هو إلا، لاحظوا الآن معنا لام ساكنة تلتها لام مفتوحة، فلا أقول إن هو إلا فأفتح الفم عند اللام الساكنة إلا. واضح يا إخوة؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. إن هو إلا ذكر للعالمين. نعيدها مرة ثانية كل الآية لتجاوز الخطأ. إن هو إلا ذكر للعالمين. إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء
منكم أن يستقيم لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين